السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا إن شاء الله حيكون سبونج كيك. طبعا اللي يسأل شو سبونج كيك، هذه الطبقات اللي يحطوها في الكيكات الكبيرة أو أغلب الكيكات لما يسووها يحطوا طبقات من كيك وكريم، كيك وكريم وكذا على حسب الحجم. طبعا أول شي نبدأ بالسكر والزبدة. طبعا نحط الزبدة والسكر في الماكينة. عاد اللي ما عنده ماكينة ترى ممكن تستخدموا هذه أبو اليد الصغيرة دي، نفسها هي نفس النتيجة، بس اللهم ديك تأخر. وإذا مرة ما عندك اثنين عاد الله يعينك، ورينا عضلاتك وحرك بيدك، يمكن تاخذ وقت على فكرة. على العموم نبدأ نحركها لمدة 5 دقايق لين تغير لونها الأبيض. ما هو أبيض بس إنه يتغير لونها من الأصفر يقلب لون أبيض. بالنسبة للمقادير اللي يسألوا وين المقادير، إن شاء الله أسيب لكم هي تحت صندوق الوصف تحت الفيديو، تكون مقادير كاملة. طبعا المقادير اللي عادة أنا أستخدمها تكون للرسبيات الصغيرة، يعني هي لشخصين 3 4 5. وبالنسبة للسبونج كيك يجي منه نوعين أساسيين معروفين، اللي هو النوع اللي بالفانيلا أو النوع بالشوكولات، الأبيض أو الأسود زي ما انتم تعرفوا. طبعا هذا اللون الأبيض، وإن شاء الله مستقبلا لو في كيك كذا إنه اضطر أسويها باللون الأسود أو بالشوكولات إن شاء الله أحاول أصور وأنزلها. طبعا الحين وقفت الماكينة بعد 5 دقايق. طبعا أنا سرعت الفيديو عشان لا ياخذ وقت كثير، فأبدأ أنزل البيض. طبعا دائما لما تيجي تنزل البيض نزل بيضتين يكون أفضل، يعني بيضتين تحرك بيضتين تحرك لين تخلص. السبب اللي تسوي الطريقة دي لأنه أفضل شيء، ويخلي الخليط يتجانس مع بعض بشكل أفضل بحيث إنه ما يطلع. طبعا الزبدة دي الحين تكون سايحة شويتين وطرية مرة، وتنزل عليها شيء يكون سائل، فصعب إنهم يتجانسوا مع بعض. مو هو صعب بس هم إنه ياخذ وقت ما له لازمة. الأفضل إنك تنزل بيضتين يكون أفضل وأسرع. والحين أشوف المزيج خلاص تلخبط، أوقف وأضيف الدقيق والبيكنج باودر وابدأ أحركه على الخفيف. انتبهوا في المرحلة دي خلاص محتاج لتحريك سريع. أول شي حفاظا على وجهك، لأن لو شغلتها بسرعة إن شاء الله الغرفة تصير كأنك ضاغط شو اسمها هذه الطفاية دي حقت النار، الله يجيركم منه. على العموم تبدأ تحرك وتسيبها إلى تشوف أنها تجانست، صار شكلها كذا حلو وكريمي. بعد كده تضيف الحليب وانتهى. الحين أضيف الحليب. طبعا يفضل إنك تضيف الحليب والماكينة شغالة، بس ما أدري إيش اللي خلاني أوقفها، بس يلا ضيف الحليب. وطبعا أهم شيء أي شيء فيه بيض يفضل إنك تحط فانيلا. الفانيلا شغلتها إنها تخفي ريحة البيض ذيك اللي الناس أو أغلب الناس ما يحبوها. تحط فانيلا عشان إنها تخفي الريحة، تعطيك ريحة فانيلا يعني أطعم
وأحلى. طبعا شايفين الخليط كيف اتجانس وصار لونه، أو بصفة عامة صار الخليط كذا كريمي وشكله متجانس وجاهز. على طول نزله من الماكينة وحطه على القالب وحركه ووزعه على القالب بحيث انه يكون مستوي من كل الأطراف، وعلى الفرن على 180 أو 170 يطلع لي بالشكل ذا، يكون جاهز وبس. وهذه هي سبونج كيك. طبعا ان شاء الله طبعا حنزل لها فيديوهات قدام كيف تقصها وكيف تستخدمها، بس انه قلت نسويها من بدري ونخلينا في السليم على قولتهم، يصير بعدين اختصار للوقت، ما احتاج اقوم اسويها واخذ من المقطع وقت كبير وده الكلام. فهي جاهزة، اللي يبغى يسويها يجي يرجع يشوف ويكمل معايا في المقاطع. إذا عجبك المقطع لا تنسى تسوي لايك وشير وسبسكرايب وتنشره بين أصحابك. إذا عندك أي استفسار سيب لي كومنت تحت وإن شاء الله أرد عليك. تاني فاضي ما بسوي شيء، ما في إلا أرد في الكومنتات. سلام.